اهلا ملكات الكروشي. راح نبدا معكم اليوم، راح نخدموا صف، لازم نبداو في العمل. شوفوا درت هنا سلسلة، رجعوا للدرس نتاع الاول، ندير فيها 12 غرزه. هاي 12 غرزه. كي نكمل هذيك 12 غرزه نعاود نطلع 3 اللي راح نبني عليهم الصف، 1 2 3. هذه بعد ما درت 12 نطلع 3 وحدهم، ندور الكروشي ونروح نركب هذوك 3. كاين الغرزه اللي قبلهم ندخل فيها الكروشي ونجبد، يعني راح نخدم bride، 1 2. نروحوا لل bride الثانية كيف كيف، نلوي الخيط. هنا راني نخدم بالصوف بال crochet numéro 4، ندخل كل bride ندخلها في هذيك السلسلة اللي كنت تشوف، كل غرزه ندخل فيها bride، 1 2. رجعوا les vidéos اللي راهاني حطيتهم تفهموا. voilà هنايا راني وصلت للغرزه التالية، راني طلعتها ثاني bride، 1 2. من بعد واش ندير؟ نطلع ب3 ونلوي الخيط ونخدم bride، كل bride نخدم فوقها bride كيما راكم تشوفوا، كل وحده نخدم فوقها bride. ال bride رانا قلنا نلوو الخيط على الكروشي، ندخلو في ال bride اللي تحتها، نخرجوا الخيط، نخدموا 2 ومن بعد يبقاو لي 2.